يلا السلام عليكم. برج الحمل، مريض، تعبان، رزقك قليل، قسمة ماكو، ذرية ماكو، امورك متوقفة، اذا مرة واذا رجال. اي سورة بالقرآن يرتاح لها هذا البرج؟ سورة الرحمن. يومية بالليل اسمع سورة الرحمن قبل لا تنام، وشوف الله سبحانه وتعالى شلون راح يفتحها بوجهك. السلام عليكم ورحمة الله.